سؤال. انا دقيقة برك ما نطرح له سؤال. سامحني. مصطفى، سامحني. هل بن سبعيني ما تروحليش، راني جاك بن سبعيني هذاك. دقيقة مصطفى مازال. دقيقة. نسهلوا. احسب معليش. شوف، بعد الخطا الاول تاع بن سبعيني في الدقيقة 9، انا مدرب ماشي بالماضي، نخرج بن سبعيني لانه شفنا التهور اللي كان فيه بن سبعيني، ما راهوش لاول مره. حتى المباراة تاع المنتخب اللي لعبنا في الكاميرون، مباراة الفاصله، وين كانت عنده الكره في يده وانتظر واستنى والاخر حتى جا الحكم عطى له الورقة الصفراء باش ما لعبش مباراة العودة، باش لعب عطال على الجهة اليسرى هكذا صح. انا شوف خروج اللاعب بن سبعيني في الدقيقة 9 كان هو ربما منعرج. الحل الاول، واش منعرج، الحل الاول اللي جابه بالماضي. نخرج بن سبعيني، ندير طوبة على الجهة اليسرى ونجيب واسمه توقاي في محور الدفاع. هاو المشكل. زيد كاين بعض اللاعبين ام يلعبوا كما يحبوا، كاين بعض اللاعبين وكانه رسائل تاع جمال بالماضي ما همش يوصلوا لهم. كاين بعض اللاعبين ما همش بنفس الانضباط، كاين بعض اللاعبين أعطي اسماء. كاين بعض اللاعبين، كاين محرز، كاين بلايلي، كاين واسمه بن سبعيني، وكاين ما همش يلعبوا بالمستوى تاعهم. كاين بعض اللاعبين ما عندهمش مكانه تاعهم في المنتخب. فريد عندك؟ انا نهضر لك انا بالارقام، ماشي نهضر لك زعما هكذا لانه انا عندي حاجة مع فلان ولا ما، لا، الارقام تتكلم. شكرا جزيلا.